طرح شهادات 20% بالبنوك وموعد إصدارها وقرار هام من البنك المركزي. بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تدعمنا بلايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد. ما تنساش تاخد جولة في القناة فيها كل ما يخص البنوك واستثمار أموالك أفضل استثمار. من أول 1000 جنيه هتلاقي أسفل الفيديو في أول تعليق كل رابط شهادات وأفضل استثمار لك. لازم تشاهد الفيديوهات اللي قبل ربط أي شهادة وبعد اللايك والاشتراك في القناة. تعالى بينا نشوف الفيديو الجديد. طرح شهادات 20% بالبنوك وموعد إصدارها وقرار هام من البنك المركزي، حيث أن البنك المركزي المصري أعد قرارات هامة التي تهدف إلى تحقيق إجراءات إصلاحية لضمان حماية واستقرار الوضع الاقتصادي للدولة بعد تحرير سعر صرف الجنيه المصري في الاجتماع الأخير والاستثنائي للبنك المركزي الذي قرر فيه لجنة السياسة النقدية برفع سعر الفائدة 200 نقطة أساسي أي 2%. كما قرر البنك المركزي المصري رفع سعر الإيداع والإقراض إلى 13.4% و14.4%. كما أعلن في ذلك الوقت البنك الأهلي وبنك مصر قرارات برفع سعر الفائدة على الشهادة الشهرية ل 14% فتصبح شهادة 16%، وإصدار شهادة بعائد ربع سنوي ب16.4%، وإصدار شهادة بعائد نصف سنوي 16.5%، وشهادة سنوية بفائدة 17.4%، وذلك لجذب مزيد من العملاء وتحقيق عوائد مالية. وهنا تساءل كثير من العملاء: هل هناك احتمال إصدار شهادة تصدر بفائدة أعلى من الشهادات التي طرحت، وخصوصا بعد إعلان ارتفاع التضخم إلى 19%، حيث صرح هاني جنينة الخبير الاقتصادي في تصريحات تلفزيونية أنه في ضوء قرار البنك المركزي نتوقع طرح شهادات ذات عائد مرتفع يصل إلى 20%، وأن هذه الشهادات سيتم طرحها لفترات قصيرة مثل مدة عام واحد ثم يتم إيقافها العمل بها بهذه الشهادات مثل شهادات 18%، وذلك بيكون بقرار من البنك المركزي فقط لسحب السيولة النقدية وتحقيق عوائد مالية للبنوك. الفيديو القادم فيديو هام جدا، فبفكرك ان انت تشترك في القناة وتفعل الجرس ولايك الفيديو عشان تظهر لك القناة.